نحن بنضحك في وش الناس عشان ما نحسس الناس إن نحن تعبانين، بس الضحكة اللي طالعة والله العظيم من جوا ما في. الضحكة اللي طالعة دي من الوش بس، ملامح الوش هي اللي بتضحك، لكن القلب تعبان. يعني بنضحك عشان في ناس ما عندها ذنب في الحاصل، بتخلينا نضحك ونفرح عشان ما نحسسهم إننا نحن تعبانين من جوا أو حاصل علينا حاجة. انتوا لما الزول يكون معاك كويس ما بتحسس انك تعبان، بتحاول تحكي له ان حياتك كلها كويسة وحلوة وجميلة، لكن والله من جوا تعبانين شديد. بتحاول تحطي الحاجة بروحنا، يعني ما نحسس بها زول، نحاول نخلي الحاجة دي تخصنا برانا، ما نخلي زول يحس إنه إحنا تعبانين. لكن أقسم بالله في حاجة جوا بجد هي حاجة مرعبة شديد، وبتخليك تعيط وتصرخ من التعب اللي داخلك. بس انت تخلي دايما الناس اللي ما عندها ذنب في الحاجة دي ما تتعب ولا تحسس انك تعبان. ربنا يدوم عليكم النعمة يا اخوتي. طبعا هذا الكلام ما بينطبق على كل الناس، بس في ناس اكيد حاصل معها كده. هاي.